السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للسيد المحترم أستاذي الكريم صاحب قناة المجد صلاح خرفان. أستاذي الكريم، لا إله إلا الله محمد رسول الله. سامحني ليا برشا ما طلبتكش وما تواصلتش معاك. الحصيل وصلت لحد بقعة كمعدن سطحي بدون فراغ وحفرت عليه. صحيح تعبت كي حفرت عليه وكل شيء، معناتها بما انها كانت القطعة معناتها نخرجها في التراب وما نشلقش بها وكل شيء. الحصيل حفرت معناتها كقطر برشا، فما يكون متر ونص وكل شيء، لكن وسعت بالي برشا وثبت مليح مليح مليح. في الاخير كما قاعد تشوف استاذي، نحن بالتونسي نحن نقولوا مقواس، مقواس من فضة. نتصور وقتنا نحن معناتها عنده عمره 70 سنة، 80 سنة، معرفش 100 سنة. الحصيل قدها وكل شيء قدام عينيك أستاذي. نشكرك برشا أستاذي ونحبك برشا برشا، بارك الله فيك أستاذي على العلم الصحيح. وكما كنت نحكي لك أستاذي، أقسم بالله ربي كنت نتابع في برشا قنواتي لا استخرجت حتى شيء من الأمور هذيا. نحفر ما نلقى شيء، نحفر ما نلقى شيء. وصلت حفرت حتى 7 متر وما حصلت على حتى شيء. الحصيل هذه هدية ليك أستاذي الكريم صاحب قناة المجد صلاح خرفان. بارك الله فيك أستاذي.